هبه، احنا نعرف لكل انسان نقطة ضعف، اكو بعض الاشخاص يخافون من افلام الرعب. واكو بعض الاشخاص يخافون من الظلمة او الوحدة. نعم. واكو بعض الاشخاص يخافون من بعض الحشرات، فانت من شنو تخافين؟ أني أخاف من الحيوانات. من الحيوانات. طيب، سمعت الخبر اللي وصلنا بالاخير انه بعض الحيوانات المفترسة انهزمت من حدائق الزوراء، تدرين بهذا الخبر لو لا؟ لا، ما أعرف. هذا الخبر انقل لكم اياه، انه بعض الحيوانات المفترسة حفرت جوا القاع، الدب والاسد ونمر، مجموعة من الحيوانات المفترسة حاليا هي انهزمت، فما اعرف، يمكن ثلاث اسود تايهه، واعتقد غوريلا حسب الخبر اللي تناقلته وسائل الاعلام. فايش تتوقعين اذا فد يوم انت تمشين طلع لك اسد او غوريلا؟ يعني شنو؟ شو اسوي قابل؟ يمكن ماكو، توقعين. المهم، ما تخافين من الظلمة ومن افلام الرعب؟ الظلمة لا، بس أفلام الرعب أخاف منها. تخافين من عندها. طيب، الحيوانات المفترسة هاي اذا فد يوم فد حيوان طلع لكم، يعني هاي اللي انهزمت من حدائق الزوراء، ايش تتوقعين انت تكون ردة فعلك؟ عاشت، صفقة صفقة. هذا احد الحيوانات اللي انهزمت من حدائق الزوراء. هروب بعض الحيوانات من منتزه وحدائق الزوراء، يعني حديقة الحيوان، يقولون اسد ودب وحيوانات مفترسة انهزمت ولحد الان ما لاقيها، شنو رايكم؟ يعني قلة اهمال، قلة اهمال، قلة اهمال، شنو؟ طبعا اكيد. قلة اهتمام. قلة اهمال وقلة اهتمام بالحيوان، شلون يعرفون حيوان؟ لا، كثرة اهمال. اي، كثرة اهمال وعدم وقلة اهتمام. اي. طيب، رايك؟ عدم اهتمام الجهات المسؤولة بهذه الأمور، يعني هي أمر بسيط لربما، بس ما مهتمين به ويؤدي إلى مشاكل كثيرة. شنو رايك عن هروب بعض الحيوانات المفترسة من حدائق الزوراء؟ والله بس تكون بسبب قريبة. تسيب الجهات المسؤولة أو المعنية عن هذا الشيء، المفروض أنه لازم تتحكم بهذا الشيء لأن هذا الشيء خطر مجتمعنا. يعني ممكن، بس هنا ممكن انه فد يوم نسمع مثلا يعني حيوان مثلا اسد يعني يمشي بشوارع بغداد، تتوقعون هيك شيء؟ يعني اذا هذا الخبر كان حقيقة، او تسمعون مثلا فد دب يمشي يجوز، لربما يصير كل شيء بالبلد العظيم. خاصة كل شيء يصير. أتوقع كل شيء. كل شيء يصير. لذلك ماكو امان، يعني ما راح نتوقع إيه، طبعاً بانه ماكو. شنو هاي؟ دقيقة. يخرع. زين، ينشط الدورة الدموية لو لا؟ شو تقولون؟ قلبي راح. وين راح؟ نجيبه بتاكسي. هذا يسوي سكر وضغط، بس ما يخالف، يسوي يعني ينبه الجهات المعنية انه تركز. عن هذا الموضوع. تحياتي لكم، وان شاء الله المقلب يظل باذهانكم وبذاكرتكم وما تنسون. ها؟ رجليك؟ حركيها شوية. أنا البزونة أخاف منها على خلينا نشوف غيركم حتى نسوي وياه مقلب وادعوا لهم ان شاء الله يا ربي ما يصير بهم شيء. صح لو غلط؟ شيء خطر اكيد يعني. زين. طبيعة حتى يعني. عدا الحيوانات، يعني تخاف مثلا من غوريلا اذا اجى طبعا. او اسد؟ طبعا، بس وين اشوفه يا غوريلا؟ ها شنو؟ كام تعال تعال، كاميرا خفيف. مقلب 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 مقلب، والله مقلب مقلب، بس اصبر. مقلب، باوع باوع باوع، مقلب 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 من مقلب مقلب من مقلب ويانا سمسم من ضمن كادر قناة ديوان الفضائية، وانتم قدام الكاميرات كنتوا ويانا في مقلب، وتحياتي لكم. جيبوا لنا بطل مي شباب. مستمرين وياكم مشاهدينا حتى نشوف يا ضحية راح نلتقي بيها. السلام عليكم، شلون الصحة؟ قناة ديوان الفضائية، موضوع مشاكل اجتماعية نعاني من عندها، أريد آخذ رأيكم بها، ماكو مشكلة؟ أهلاً وسهلاً. على هاي لمتكم الحلوة. حبيبي، أهلاً. تناقلت وسائل الإعلام وأيضاً مواقع التواصل الاجتماعي خبر هروب، يمكن سمعتوا بهذا الخبر، هروب بعض الحيوانات المفترسة من حدائق ومنتزه الزوراء. إيه، سمعت أنا. سمعتوا بهذا الخبر، والبعض الآخر يجوز ما سمع. ألف. طيب، شنو رأيكم بهذا الموضوع؟ يعني نبدي من عندك. أنا حسب ما سمعته على الفيس، وأنا أخبار الفيس ما أصدق. يعني تتوقع فد يوم تمشي بشارع تلقى مثلاً الأسد أو نمر أو دب؟ والله هنا إذا كل شيء أسأل تتوقع. هذه الأخبار بعد كل شيء أتوقع، ما أستبعد. تتخوف الوضع. ما يصير، يعني هاي ويش واحد ما يأمن على أهله، مو إيه، والله؟ صح، فعلاً، فعلاً. على أطفاله من هي يروح لا، المدارس. هي صوت من يعني الحراسات مال الزوراء. طبعاً، أكيد. لازم شوية ولا هم يحافظون. وصلوا، شوف، أنا سمعت بأنه دب حافر من جوا، شلون هذا السياج؟ حافر من جوا إيه، السياج حفرة، إيه، مؤدب. وطالع. إيه، صح، صح هذا. ولحد الآن بعض الحيوانات المفترسة ما لقوها، فممكن أن تتوقع تلقاها بشارع، صح لو غلط؟ إيه، إيه. يعني في أي مكان بهاي إيه، الحديقة كل شيء تلقاها، يتوقع، بأي كل مكان شيء تلقاها. يتوقع، كل شيء شو تقول بهذا الموضوع؟ شغلتها تخوف يعني. خاصة مع المجتمع. طبعا اكيد. والله لازم هم يسوون لنا حل، يعني لازم يلزمون، يعني هسه طلع عنا، يعني شلون؟ صح. او شيء. اكيد. دقيقة مقلب بس مقلب ايش؟ كادر دقيقة كافي. مقلب مقلب. جيب لهم مي. حتى احترنا. لا والله ما يصير هيك. انزع الستر. هلا احكي وياك. ما يصير. لا هذا مقلب للذكرى. تعال بوسهم يلا واحد. بوس الاسم بالخير. اسمه احمد. احمد، تحياتي لك احمد. اسم بالخير. حسين. حسين؟ اي حسين. يا هلا. صحافة مرحلة اولى. تحياتي لك. اسم؟ انا يوسف. تحياتي لكم شباب، موفقين. صافية لبن وراضين على سمسم. تحياتي لكم، موفقين. صفقة. تحياتي لكم.